مساء الخير مشاهدينا، كنواجدكم مباشرة من قلب ملعب قطر، حيث الموعد الكبير بين المنتخب المغربي الرديف والمنتخب السعودي هذا الاثنين 8 دجنبر على الساعة 6 مساء. الأجواء حماسية والاستعدادات في الخدمة، وغادي نجيب لكم بعد لحظات تصريحات المدرب طارق السكتيوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالنسبة لاستعدادات المقابلة، كنظن أنها كتمر ومرات في ظروف جيدة كجميع المقابلات اللي لعبنا، المقابلة الأولى ولا المقابلة الثانية. كنظن الأجواء جيدة، كتسود واحد الروح ديال المسؤولية، كتسود واحد الروح ديال الوطنية، الروح ديال المجموعة، وتركيز كبير على الظفر بثلاث نقط إن شاء الله الرحمن الرحيم. الكل عارف بأن مقابلة مهمة كتخولنا المرور للدور الموالي. إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرو جميع الإمكانيات إن شاء الله، لا الذهنية ولا البدنية ولا التقنية والتكتيكية، باش نظفروا بالمقابلة ديال غدا إن شاء الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم. الحمد لله، الاستعدادات كدور في واحد الجو اللي ايجابي بزاف، كما قال الكوتش، في واحد المسؤولية اللي كبيره. كلشي واعي بالمسؤولية اللي عليه باش اننا غدا ان شاء الله نقدموا نكونوا في موعد ان شاء الله ونقدموا طبق كروي اللي جميل، اللي كاين من بين جوج منتخبات اللي كبيرة اللي تيلعبوا كره حديثه، اللي كما تعرفوا كيتلعب هذا الماتش على الجزئيات اللي كيكونوا بسيطه. نتمنى اننا نكونوا ان شاء الله في موعد ونظفروا بثلاث النقاط اللي تأهلنا للدور الموالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، عادل الرحموني، موقع ماتش بريس واذاعة راديو مدينة اف ام. كوتش، من بعد الضمان ديال المنتخب السعودي 6 نقاط والتاهل، ربما يقدر ايرفي رونار انه يرتاح اللاعبين ديالو من الاعطاب، يوجدهم الدور القادم ديال الربع. بالنسبة لكم، واش ما كتشوفش بانه يقدر يكون ضغط على اللاعبين، لانهم كيبحثوا على نقطة بعد على الاقل باش يمروا، والذهن ديالهم في المباراة الاخرى ديال سلطنة عمان مع جزر القمر؟ فاكيد على ان المنتخب ديال السعودية عنده واحد l'avantage، عنده واحد le luxe اللي كنا كنتمناوه حتى حنا من خلال المقابلة اللي فاتت ديال سلطنة عمان. اي مدرب، اي فريق في مرحلة بحال اللي عند المنتخب السعودي، فكتجعلو انه يكون عنده داك الامكانيه، داك l'avantage كيف ما ذكرت، باش انه يدير تدوير اللاعبين لتفاديا للعياء. فهذا un avantage اللي عند السعودية بكل صراحه، كيف ما ذكرتوا، يمكن لهم انهم يستغلوه كيف ما يمكن لهم انهم ما يستغلوش. هذا كيبقى اختيار ديال المدرب ديالهم، كلها وجهه النظر ديالو، كلها وكيفاش كيشوف la gestion.